ده يحيى، كل سنه وانت طيب. ايه ده يا ابو؟ 5 جنيه بس؟ بس؟ ايوه 5 جنيه بس. الحقي ابنك مستشفى ال 5 جنيه. قولي له ال 5 جنيه دي كانت بتيجي ازاي؟ وكانت بتعمل ايه زمان؟ قولي له فرحك انت تكلف قد ايه؟ اوعى اوعى جيل اخر زمن. هات هات وانا اقول لك بتتصرف ازاي. هات هات دي يا اخويا. هو انت كل حاجه ناطط فيها كده؟ ما تسكت بقى، جرى يا واد، ابدا باللي ربنا قسم لك بيه وخليك قنوع. يا ما انتوا مش عايشين في الدنيا، انتوا عايشين اعمل اكسوس. شوف يا اختي الواد. يا واد يا يحيى، يالا مالك فيه؟ تهبل يالا ولا ايه؟ بتزعل امك كده ليه؟ ابوك مديني 5 جنيه دي، ينفع؟ تنفع اه، وتخش وتبوس ايده ورجله وتحمد ربنا. حاضر، خد تعالى. اللي يطلب حاجه يطلبها بأدب. مظبوطين مظبوطين. يلا روح انت. تعال. شبرا. خش تبوس ايه؟ ايده. وايه؟ ورجله؟ اه ورجله. خش. الله يسعدك يا ادم يا ابني، يا رب يرزقك من وسع قادر يا كريم. يا رب. ربنا يخليك لينا يا امي. ده كله من خيركم. خليك لي يا حبيبي. ادم، هو انا يعني لازم اروح اقل ادبي على ابوك عشان تديني هديه؟ ماشي يا عم، ماشي يا بابا. فاكر يا بابا، فاكر. يلا خمسايه اهي، يلا العب مع اصحابك. ها مبسوط؟ يلا تروح تبوس ايده ورجله ولا يفهم له كمان. يلا. ايه ده؟ 5 جنيه؟ انتوا مش عايشين في الدنيا ولا ايه؟ انتوا عايشين ايام الاكسوس.